شوف معايا كلبه صاحبي، راك في bateau وانت لا ماقش راسي. يلاه مكمل على رجلي، مشى على رجلي. خرجت في ليون نهار عيد الشغل، ولكن impossible. اول حاجة تصدمت بها هي كاع les transports سادين. لا، هذا قالب زوين. ولكن معنا حنا المغاربة ما كاينش المستحيل. هنا جات الفرصة باش نتيستي البيكالا الجديدة اللي يلاه داروها، بيكالا électrique. اييه، داك البيكالا الخضراء اللي يلاه كتشوفها في ليون. ما كاين حتى شي واحد، ولكن انا كريت بيكالا وغادي نمشي نشوف الحياة كي دايرة في الطريق ديال البيس. ما كاين حتى شي واحد، كاين غير انا هنا الصراحة لحني ال GPS في واحد القنت ما عرفتوش كاع. كما كتعرفوا ليون كاملة des travaux، وهنا كاع مرت كاع. انا هنايا وصلت واحد القنت، حطيت البيكالا وكملتها على رجلي كاع، انا ما نحمقش راسي. بيكالا مكمل على رجلي، مشى على رجلي. هي غادي على رجلي، شوف العالم. Une fois وصلت les quais بانت لي الحياة الزاهيه. شوف الحياة ناضيه. قال لك عيد الشغل، ترى ما كاين لا عيد الشغل لا هم يحزنون. كلشي خارج، كلشي جايب البيكالات، وهادشي باش زوينة اوروبا، داكشي ديال écolo كدا. كلشي جاب البيكالات، الطريق عامرة بالبيكالات، كلشي جا باش يشوف هاد les vues هادي والحياة السعيدة مع الشميشه خارجه. شوف معايا كلبه صاحبي، راك في bateau وانت لا. يعني نيت غنمشي نشوف بشحال كيتكراو باش المرة الجاية نكري شي bateau نمشي فيه ولو بوحدي. ها شي la vue كي دايرة ناضيه. الصراحة عجبتني، كتعجبني ليون غير بهاد les vues اللي فيها. ملي كتخرج الشمس كتولي ناضيه. من بعد مشيت ل place du Terreau. اييه، شوف الحياة كي دايرة في place du Terreau. العالم كاين هنا كيتصور، ولكن الصراحة ما كاينش بزاف ديال البشر. اييه، يقدر انت يكون بان لك كاين بزاف ديال الناس، ولكن انا كنعرفها مزيان ملي كتكون عامرة كيفاش كتكون. راه دابا راه غير شوية ديال الناس. من بعد رجعت les quais، ريحت مع واحد ال groupe، جلسنا بقينا ناشطين ضاحكين واحد شويه. رجعت مشيت صورت لكم غروب الشمس في اليوم مع هذا الجو الرائع. الصراحة ناضيه، الصراحة خرجت زوينه. نشوفكم vlog واحد اخر، تهلاو، سلامه.